السلام عليكم، مرحبا بكم في القناة وفيديو جديد. اليوم إن شاء الله غنحضروا واحد الخبز رائع جدا. غنحضروا جينة واحدة غنخرجوا منها الخبز ديال التوست، الخبز ديال الهامبرجر، وأيضا خبيزات صغار الفطور اللي ممكن نسموهم إما بالنافع والزنجلان أو ممكن نخليوهم طبيعيين. هاد الخبز هذا غنعجنوه بواحد المكون رخيص متوفر في كل المنزل، كيعتبر محسن للخبز طبيعي، ما فيه حتى شي مواد اصطناعية أو مواد مشكوك في أمرها. في أول الفيديو غنعطيكم المقادير اللي ممكن تحضروا بها نوع واحد من الخبز، إما خبز التوست أو الهامبرجر أو خبيزات ديال الفطور ديال الصباح. وأيضا في وسط الفيديو غنضاعف المقادير ثلاثة ديال المرات باش اللي بغات تعمل نوع واحد من الخبز ممكن، واللي بغات تعملهم بثلاثة ممكن. كنتمنى إن شاء الله الفيديو ديال اليوم يعجبكم وتستافدوا منه. نبداو بسم الله بالمقادير. بالنسبة لسيدة اللي بغات تحضر نوع واحد من الخبز، غنحتاجو 270 غرام من الدقيق العادي ماشي الخاص بالحلويات، ملعقة كبيرة من الملح. بالنسبة للمحسن الطعام الطبيعي اللي قلت لكم عليه هما 2 حبات ديال البطاطس اللي غنقشروهم نغسلوهم ونقطعوهم مكعبات صغار. غنحتاجو واحد الحبة ديال البيض. غنحتاجو أيضا 2 معالق كبار ديال الزبدة وملعقة كبيرة ديال السكر. هادو هما المقادير ديال كمية نوع واحد من الخبز. بالنسبة للطريقة، غنوضعوا البطاطس اللي كيف ما قلت لكم قطعناها مكعبات صغيرة مقشرة ومغسولة في واحد الكاسرونة. غنضيفوا عليها الماء يكون زايد بجوج ديال السنتيم فوق البطاطا، وغنردوها تسلق حتى ترطب، يعني منين ندخلوا فيها الموس تولي رطبة. ملي طيب هذيك البطاطا هذاك الماء غنحتفظوا به هو اللي غنعجنوا به الخبز. نخليوه في واحد البول فحال هكدا. وبالنسبة للبطاطا غنردوها للكاسرونة ونعملوها فوق البوطة هكدا بلا ما، ونبقاو نحركو فيها باش يتبخر هداك الفائض من الماء اللي كيكون فيها باش ما تجيناش العجينة كتلصق. فكنستمروا تقريبا واحد 40 دقيقة، عفوا 40 ثانية، وحنا كنحركو في داك البطاطا حتى كتنشف مزيان. من بعد غادي نحيدوها من فوق البوطة وغادي نمعسوها بهاد المعاسة ديال البطاطا، أو ممكن نستعملو فرشيطة. هنايا غادي نعبرو البطاطا لأن الحبات ديال البطاطس ماشي فحال فحال. حنا غنحتاجو كوب معياري أو تقريبا 200 غرام ديال البطاطا المهروسة. غنضيفو الزبدة للبطاطا وهي باقا سخونة، وغنحركوها مزيان مزيان حتى تذوب الزبدة وتندمج جيدا في الخليط ديال البطاطس. هذا هو الخليط أو القوام ديال الخليط اللي بغينا. غنخوي هاد البطاطا في واحد القدر نخليها تبرد تماما، عاد غادي نستعملها إن شاء الله في تحضير الخبز. أيضا الماء اللي احتفظنا به غنخليوه حتى يبرد، عاد نعجنو به هاد العجينة هادي. بالنسبة للمقدار ديال الماء غنحتاجو 5 ديال المعالق كبار ديال الماء ديال البطاطا، يعني معالق ديال اللي كناكلو بهم الحريرة أو كنشربو بهم الحريرة، نعبرو بهم 5 ديال المعالق ونحتفظوا بهم. غنوضعو هنايا غنبداو في تحضير الخبز. غنوضعو الكمية ديال الدقيق والملح في القدر ديال العجانة، ممكن أيضا تعجنو باليد إلا بغيتو في القصعة. غناخدو الماء ديال البطاطس اللي احتفظنا به غنعملوه في واحد الكاسرونة أو هكدا في واحد القدر. غنضيفولو الخميرة ديال الخبز، السكر والحبة ديال البيض، وغنخلطو هاد المقادير هادي جيدا مع بعضها البعض حتى يذوب السكر وأيضا تذوب لنا الخميرة. غنضيفو البطاطا ديالنا الدقيق والملح. بما أن الكمية صغيرة غنخلط بيدي الخليط ديال البطاطا مع الدقيق حتى يندمج معاه، حتى نحصلو على واحد الخليط يعني هكدا مفرتت. ومن بعد غنبداو نستعملو العجانة. غنبدا نخلط وأنا كنضيف الماء اللي عملت فيه الماء ديال البطاطس وأيضا البيض والخميرة والسكر
حتى نخوي الخليط كلّه على الخليط ديال الدقيق والبطاطا. غنخلي العجانة تعجن هاد الخليط هذا حتى نحصل على واحد العجينة تكون متماسكة. إلا بانت لي يعني الدقيق بقى هكداك لاصق في جناب العجانة، نستعمل واحد السباتولا ونحرك باش يندمجوا جميع العناصر مع بعضهم البعض. وغادي نعجن، غنخلي العجانة تعجن تقريبا واحد 8 ديال الدقائق حتى كنحصل على واحد العجينة اللي كتكون رطبة مطاطية وفي نفس الوقت ما كتلصقش بزاف في اليدين. غنرش سطح العمل بشوية ديال الدقيق وغنعمل العجينة فوق سطح العمل نكمل العجين بيدي، يعني تقريبا واحد 2 دقايق هكذا نبقى ندلك فيها بيدي حتى نحصل على واحد الكرة ديال العجين ملساء فحال هكذا. غندهن واحد البول بشوية ديال الزيت، غندهن أيضا العجين غنغطيها بواحد الكيس بلاستيكي وشي منديل يكون سخون ونخليها تخمر حتى يتضاعف الحجم ديالها. كيف ما قلنا هاد الكمية هادي غتكفينا نحضروا بها نوع واحد من الخبز. دابا غندوزو الناس اللي باغيين يحضروا 3 ديال الأنواع فحالي أنا. فغادي نحتاجو الكمية ديال البطاطا المهروسة اللي قلنا 600 غرام، غنحتاجو 15 معلقة ديال الماء ديال سلق البطاطس، غنحتاجو 3 ديال المعالق كبار ديال السكر، 3 المعالق كبار ديال الملح، وأيضا غنحتاجو 6 ديال المعالق صغار ديال الخميرة، 3 ديال البيضات. بالنسبة للدقيق غنحتاجو 210 غرام ديال الدقيق الأبيض و3 ديال المعالق كبار ديال الملح. نفس الطريقة غادي نخلطو الماء ديال السلق ديال البطاطس اللي خليناه حتى برد والسكر والبيض. هنايا بالنسبة للخميرة ما غاديش نضيفها للخليط ديال البيض لأنها كمية كبيرة وأنا عندي الخميرة شوية هكذا كبيرة في الحجم ديالها خافتها ما تذوبش، فغندوبها في ملعقة كبيرة ديال الماء عاد غادي نضيفها فيما بعد للعجين. بالنسبة للعجينة غنضيف الدقيق الأبيض والملح للعجانة، وبما أن الكمية كبيرة فما غاديش نخلط بيدي في هاد المرحلة هادي، غنبدا نضيف الكمية ديال البطاطا للدقيق بشوية بشوية والعجانة هي اللي غادي تخلط هاد الخليط هذا وغتدمج البطاطا مع الدقيق. غنضيف الخميرة وغنبدا نضيف الخليط ديال البيض وأيضا الماء ديال البطاطس والسكر حتى نحصل على واحد العجينة اللي تكون متماسكة ومدلوكة مزيان. غنرش سطح العمل بشوية ديال الدقيق وغنكمل العجن تقريبا واحد 2-3 ديال الدقائق بما أن الكمية ديال العجينة أكبر حتى نحصل على واحد الكرة تكون ملساء. غندهن واحد القدر بالزيت وأيضا العجينة وغنغطيها ببلاستيك الغذائي واحد المنديل يكون سخون ونخليها حتى يتضاعف الحجم ديالها. العجينة ديالنا صافي خمرات وتضاعف الحجم ديالها، غادي نخرجها من البول ديال العجانة، غنضغط عليها واحد شوية غير باش نتخلص من الهواء اللي كيكون تشكل داخل العجين خلال عملية التخمير. غادي نقسم العجينة على 3 ديال الأجزاء يكونوا تقريبا متساويين، أو إلا بغينا نكترو واحد النوع ديال الخبز ممكن نعدلو القسم ديالو ديال العجين يكون أكبر. أنا غنحاول أنني نحصل على أجزاء تكون متساوية. مهم آخر إلا كان عايشين في واحد البلاد كطيح فيها الشتا فحالي أنا، فالعجينة غتكون شوية كتلصق لأن كاين الرطوبة في الجو بزاف. فنحاولوا أننا نرشوا سطح العمل بشوية ديال الدقيق ولكن ما نكتروش. فالجزء الأول من العجين غنعمل به الخبز ديال التوست، فغناخد الخبز وغادي نطلقو هكذا على شكل تقريبا واحد المستطيل وغنبدا نلف فيه فحال هكذا حتى نحصل على واحد الشكل كيف ما كتشوفوا هنايا، وغنضغط على النهاية غندخلها لداخل يعني الطرفين ديال العجين. عندي هنايا المول ديال الخبز ديال التوست اللي دهنته مزيان بالزبدة وغنبدا نسرح فيه هاد العجينة هادي على هاد الشكل هذا. غنحاول نتخلص من الدقيق إلا كان عندي الفوق ديال يعني فوق العجينة شوية ديال الدقيق هكذا بالشيتا. غندهن الخبز بالزبدة المذوبة
أيضًا غندهن واحد البلاستيك يا إما بالزيت يا إما بالزبدة وغنغطي به هاد الخبز هذا، غير باش ما يلصقش البلاستيك في العجين وتخسر لي الشكل ديال العجين في آخر مرحلة الاختمار، فكندهن وكنقلب بحال هاد الطريقة هادي، هكذا واخا كيخمر الخبز وكينتفخ ما كيلصقش في البلاستيك. غادي نغطيه أيضًا بمنديل وغنخليه يختمر في واحد المكان يكون دافئ تقريبًا واحد 45 دقيقة حتى يتضاعف الحجم ديالو، عاد غادي نطيبوه إن شاء الله. بالنسبة للجزء التاني من العجين غنقسمو ل7 ديال الأجزاء، كل جزء فيه 90 غرام ديال العجين باش نحصل على خبز ديال الهامبرغر. من بعد ما قسمت العجينة، قسمت العجين عطاتني 7 ديال القطع، غنشكل كل كرة على شكل كل قطعة ديال العجينة على شكل كرة ملساء، غنمسح سطح العمل من الدقيق، غنعمل يدي فحال هاد الشكل هذا، غنبقى نرسم بحال اللي كنرسم بيدي واحد الدائرة باش كنحصل على واحد الكرة ملساء ومجموعة، غنرشها جيدًا بالدقيق لأن العجينة كتلصق، وغنضغط عليها لأننا بغينا خبيزات يكونوا مسطحين، خبيزات ديال الهامبرغر كيكونوا شوية مسطحين. غنكرر نفس العملية بالنسبة لباقي الكرات، غنسطحهم فحال هكذا وغنحطهم فوق صينية اللي غطيتها بورق المطبخ. كيف ما لاحظتوا أنا حصلت على 7 ديال القطع ديال الخبز الهامبرغر، غنضغط عليهم فحال هاد الشكل هذا لأنني ما بغيتش الخبيزات يتنفخوا بزاف، حنا عارفين كيف ما قلت الخبز ديال الهامبرغر كيكون مبسط. ومن بعد غناخد واحد الشيتة وغنحاول نتخلص من الدقيق الزائد اللي فوق الخبز. من بعد غندهن هاد الخبيزات هادو بياض البيض المطرب، غير باش يلصق لي الزنجلان فيما بعد وما يتحيدش. إلا ما بغيتوش تستعملوا الزنجلان ممكن دهنوهم بالزبدة المذوبة كيجيو زوينين بزاف، لا في الشكل ولا في الطعم. كيف ما قلت أنا غندهنهم بأبيض البيض وغندردر عليهم شوية ديال الزنجلان الأبيض. كتبقى هاد المرحلة هادي اختيارية. غنغطيهم بكيس بلاستيكي حتى هو مدهون بشوية ديال الزيت، غنغطيه بمنديل ونخليهم حتى يتضاعف الحجم ديالهم، عاد غادي نطيبهم إن شاء الله. بالنسبة للجزء الثالث والأخير ديال العجين، غنحضروا بهم كويرات ديال الفطور ديال الصباح. هاد العجينة هادي في هاد المرحلة هادي ممكن تنسموها إما بالنافع أو ممكن تضيفوا شوية ديال الفاني أو فاني سكر طبعًا. كيبقى لكم نتوما الاختيار أو ممكن تحتفظوا بها بحال هكذا. فغادي نقطّع العجين إلى قطع صغيرة، كل قطعة ديال العجين فيها 50 غرام، وغادي نشكّل كرات صغيرة ملساء، نستعن بالدقيق إلا كانت العجينة كتلصق بزاف. من بعد ما غنشكّل هاد الكرات هادو غنحطهم في الصينية اللي دهنتها عفوًا غطيتها بورق المطبخ. كيف ما لاحظتوا الخبز ديال التوست وأيضًا ديال الهامبرغر خمر وضاعف الحجم ديالو، غنطيبهم في فرن ساخن على درجة حرارة 180 أو 370 فahrenheit. بالنسبة للخبز ديال التوست كياخد تقريبًا ساعة، الخبز ديال الهامبرغر تقريبًا واحد 25 إلى 30 دقيقة. بقى لي غير الخبز الصغير ديال الفطور تا هو غنطيبوه في الفران الساخن على درجة حرارة 180 حتى يتحمّر، كياخد تقريبًا 25 دقيقة أيضًا. هذا هو اليوم الموالي. بالنسبة للخبز ديال التوست من الأحسن أننا نخليوه ليلة كاملة يبرد وعلى الأقل 3 ديال الساعات عاد نقطعوه باش ما يتفرتتش. هذا هو الشكل النهائي ديالو، يعني كيعطينا واحد القطعة كبيرة ديال الخبز التوست كنخرجوا منه واحد الكمية كبيرة. بالنسبة لتقطيع هاد الخبز هذا من الأحسن أننا نقلبوه فحال اللي كتشوفوا هنايا باش كنحصلوا على قطع ديال الخبز اللي كتكون يعني الحجم ديالها حنا عارفين الفوق ديال هاد الخبز هذا كيكون كبير والقاعدة ديالو كتكون صغيرة، فملي كنقلبوه كنقطعوه على حسب الحجم ديال القاعدة، فكنحصلوا على قطع ديال الخبز اللي كتكون متساوية.
بالنسبة للخبز ديال الهامبرغر وخبيزات ديال الفطور كنخليوهم يبردو، ماشي ضروري أنا نخليهم ليلة كاملة، كنخليهم يبردو وكنوضعوهم في أكياس بلاستيكية ونحتفظ بهم في المجمد، ملي كنبغيوهم كنسخنوهم في الفران كيرجعوا فحال اللي عاد وجدوا. الخبز ديال الطوست طبعًا كنحمّروه في التوستر أو الماكينة ديال الخبز ديال التوست. كنتمنى إن شاء الله الفيديو ديال اليوم يكون عجبكم واستفدتوا منه، كنقول لكم شهية طيبة وإن شاء الله نتلاقاو في الفيديو القادم، السلام عليكم.